التاهل لكاس افريقيا سهل، كاس افريقيا على ملاعب اوروبية لو زيدك باجواء اوروبيه، راه البرد يا معلم. الحاجة اللي كنا كنقولوا ان avantage للمغرب، بان لي راه avantage لكاع الفراقي، كاع المنتخبات واقفين وكلشي كيخلع. وقبل ما ندوي على هادشي، سيداتي سادتي، اخواني اخواتي، اللي ما تفرجش في الجولة الثالثه، بغيت نقول لكم انكم زقلتوا بزاف، حيت واخا كانوا بزاف تاع الفراقي اللي مؤهلين وكانوا بزاف الماتشات اللي حامضين وبزاف الفراقي دوروا l'effectif ديالهم، ولكن راه كانوا des scénarios الهبله. دابا الماتش تاع الكابون والكوت ديفوار، الكابون كان déjà مقصيه، دخلوا ولاو رابحين 2-0. بنادم ولا كيقول كيفاش الكابون مقصيه ورابحه الكوت ديفوار، وحده من المرشحين. كوت ديفوار داروا des changements، تقلبوا في الماتش ولاو رابحين 3-2. هادشي اللي خلى الحكومة الكابونيه تقيل staff كامل ديال الكابون، توقف المنتخب الى اجل غير مسمى، ويقول اوباميانغ ما تعاودش تلعب مع المنتخب، ما شبكاش في الكابون. وغالبا الفيفا غتعاقبهم على هذا القرار حيت تدخل السياسة في الرياضة. زيدك اسيدي الماتش تاع اوغندا ونيجيريا، اوغندا مقصيه، ولكن في هذاك الماتش راه لعبوا ثلاثة تاع les gardiens. بلا ما ندوي على الماتش تاع موزمبيق والكاميرون اللي كانوا فيه بيوتا واعرين، من غير البيت الاخر اللي غالبا خونا غادي يكون مقمر على راسو انه يماركي. الماتش تاع انغولا ومصر هو كان فيه واحد المشكل، واخا سالا ب 0-0، انغولا كان خاصهم رباح. في ذاك الماتش داروا 16 tir، ما تماركات حتى وحده، باش يخرج القائد ديالهم اللي غالبا غادي يكون هذا هو اخر ماتش ليه ويبكي en direct قدام التلفاز، حاجة اللي كتقيسك واحد شويه. ولكن هادشي كامل اللي قلت كيبين على ان الدور الثاني غادي يكون شاعر، فيه ماتشات كبار، مالي وتونس، كونغو والجزائر. الجمهور تاع الكونغو déjà مشى قدام لوطيل ديال الجزائر، بدا كيقول لهم لا لا نعس واحد. زائد فاش كانت اللعيبة تاع الكونغوليين تيدويو بالدارجه، ما فهمتش هاد اللعيبة منين جات. الا عندكم ما يدار نهار الاثنين، بغيت نقول لكم حيدوه، حيت هذا الماتش هذا غادي يكون شابك. جنوب افريقيا والكاميرون حتى هو ماتش كبير. اي حنايا عندنا واحد الماتش ساهل ضد تنزانيا، ولكن راه كاس افريقيا هادي خاص بنادم يكون على القرص، راه اي فرقه تقدر طيرك، راه البنين وطيراتنا. على ذكر البنين، مصر غتلعب مع البنين، غادي يلعبوا في الملعب الكبير لاكادير. بغيت نقول لكم سيداتي ساداتي، اخواني اخواتي، ان اخر ماتش ديالنا مع البنين في كاس افريقيا اللي تقسينا به في مصر في 2019، كانت هذه التصويره ديال ال terrain كان خاوي، ما جاش شي مصر شجعنا ولا قال الوحدة العربية وخاص فرقه عربية اللي دي كاس افريقيا، لا، كلها كينش على كبالته. وهذه رسالة للجماهير اللي كتمشي تشجع فرق اخرين، كتقول على ان الورقة غالية ديال المغرب غادي نشجع تونس، سير تفرج في تونس. ولكن راه كنشجعوا منتخب واحد، هو منتخب بلاد اللي محتاجك دابا. كل منتخب محتاج جمهوره دابا باش يدفعوا ويعاونوا ويقدر يجيب داك ال titre. اما انك تبدا تشجع مصر وتبدا تشجع الجزائر وتبدا تشجع تونس، مع احتراماتي للوحدة العربيه، ولكن راه كنولوا لاعبين كلنا à l'extérieur، وذاك عامل الجمهور اللي كنا كندويو عليه مات. قولوا لي التوقع ديالكم المنتخبات اللي غادي يدوزوا، وما تنساوش ان هذه كبرى هو صحتك، قرايتك، دينك وعائلتك. هذا ما كان الدراري، هذا ما كان الدريات، تهلاو.